البنت اللي مستورة بزاف ديما كتلقى عليها الانتقادات، ولكن المتبرجة اللي كيشجعوها الناس، حيت كنعيشوا في واحد المجتمع، مجتمع فاسد كيعجبو غير الحاجة اللي كتخرج على الطريق. اختارينا هذا المحتوى ونتمنى ان شاء الله غادي يبقى ديما هذا المحتوى نقي اللي غادي يتفرج فيه العائله، يتفرج فيه الولد مع الوالد، يعني شي حاجة تكون نقية اللي يستافد منها، وفيديوهات محترمه. مثلا كتشوفوا واحد المراة بالنقاب كتبغيو تطبقوا عليها يعني جميع الحوايج، يعني بحال الملائكة في ذاك النقاب، راها بحالها بحال اي وحده. الا شفتوا شي حاجة منا سلبي، حنا نتوما تجنبوا داك السلبيات، حاولوا تشوفوا فينا داك الايجابيات وديروا ما احسن منا ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نتمنى كل شيء يكون بخير وعلى خير ان شاء الله وبصحه جيدة. هذه غيبه، واش من غيبه، غبرنا عليكم بزاف، ما بقيناش كنحطوا لكم les vidéos بزاف، كنسمحوا على هذه الاطالة اللي دازت واحد.